اليوم 16/12 حاليا احنا منطقة الاعلام. جيت لهذا البيت لقيت سخان مشطلي قاصين الداخلي ومشطلين الخارجي. هذا راح نكمل الشغل نشوفكم انتظروني. حبايب قلبي حاليا كملت المنظومة كاملة. منظم الجيل الخامس ابو الدقمة المربعة اللي هو احدث شيء وعطلاته اقل. عين بريمز الكبير والصغير والشعلة الصغيرة. هذا القديم، وهاي الشعلة كانت القديمة اللي هي طاقة من جوا. هاي كلها تجدد، حتى البوار جدد. ان شاء الله شغل يعجبكم. اخوكم مصطفى ابو